أكلتي لليوم بناءً على طلبكم جبت لكم أطيب وأشهى مندي بالفرن بطريقة كتير سهلة وبسيطة وكمان سريعة. شوفوا ما شاء الله الرز ما أحلى وما أحلى لونه نثري وكل حبة بحبتها، والدجاج تتبيلته رهيبة مستوي ودايب وبشهي القلب. جهزوا حالكم لأنه هالطبق بكل ثقة رح يصير نجم سفرتكم. اعذروني على صوتي، مرضان شوي، ما بعرف مالي هالفترة ما عم بطيب، ولا تنسوني من صالح دعائكم، وأكيد بتمنى تدعموني بلايك لهذا الفيديو. اللايك كتير مهم، والمتابعة للصفحة ليوصلكم كل جديد أنا بقدمه. وهلأ خلونا نصلي على النبي ونبدأ بوصفتنا الرهيبة. رح أحتاج لدجاجة وزنها بالكتير يكون عندي 1 200 جرام. رح أقطعها من النص بهذا الشكل. رح أنظفها كتير منيح ورح أعمل ثقوب فيها لحتى توصل التتبيلة لكل أنحاء الدجاجة. بفضل أعمل الثقوب بالسكينة من وراء لحتى يضل شكلها وشكل الجلد عندي مرتب عند التقديم. وهلأ كتير مهم أنشف الدجاجة بأوراق المطبخ. وللتتبيلة رح أحتاج معلقة ممسوحة من بهارات الدجاج، معلقة ممسوحة من الزنجبيل، معلقة ممسوحة من بودرة الزعفران، ومعلقة ممسوحة من الثوم الباودر، وكمان البصل الباودر. وهلأ رح أضيف نص معلقة من الفلفل الأسود، واختياري بس تعطي نكهة طيبة، معلقة من بودرة مرق الدجاج، معلقة ممسوحة من الملح. وهلأ رح أحتاج لبهارات السازن، وهاي البهارات بتلاقوها بكل السوبر ماركتات الكبار وصارت موجودة بكل مكان. إضافتها رح تعطيكم طعم كتير مميزة، بس لو مو متوفرة وما لقيتوها ما في أي مشكلة، بتقدروا تستغنوا عنها. رح أضيف ربع كوب من الزيت النباتي، وحرك البهارات والزيت كتير منيح. وهلأ رح أضيف التتبيلة على الدجاج. وطبعا هون كتير مهم نمسح الدجاج مثل ما قلت لكم، لأنه لو الدجاج كان عنا مبلول ما رح تلزق التتبيلة منيح عليه. رح أحاول أتبل الدجاجة من كل الاتجاهات ومن تحت الجلد. وهلأ رح أقلب الدجاجة ورح أضيف كمية التتبيلة يلي ضلت عندي، ورح أدهنها بهذا الشكل يلي عم بتشوفوه. بس أتأكد إنه الدجاجة عندي تتبلت تماما، بتركها على جنب وببدأ بتحضير الرز. رح أحتاج لربع كوب من الزيت النباتي، ورح أضيف عليه بصلة حجمها وسط مفرومة فرمة ناعمة. رح أقلب البصلة لحتى تدبل عندي شوي، وأول ما تدبل عندي البصلة مباشرة رح أبدأ بإضافة البهارات. وهون رح أستخدم بس البهارات الحب الصحيحة. بوصفة المندي أبدا ما بنستخدم البهارات الباودر. رح أحتاج لعودين قرفة، حبتين لومي، معلقة هيل، معلقة فلفل أسود، 3 ورقات لورا أو ورق غار، ونص معلقة من القرنفل. بقلب البهارات كتير منيح لحتى تطلع ريحتها الحلوة وتتحمص. ومباشرة بنزل عليهم 3 أكواب من الرز البسمتي أو اللي حبته طويلة. طبعا أنا غسلت الرز كتير منيح ونقعته بمية فاترة بس ربع ساعة، صفيته ونزلت معلقة كبيرة من الملح. رح أقلب هلأ الرز مع البهارات والبصل حتى يتحمص عندي الرز شوي، ومباشرة بضيف عليه المية السخنة المغلية. بوصفة اليوم ما رح أكتر مي على الرز، يا دوب بس عندي المية تغمر الرز. بقلبهم شوية صغيرة مع بعض. اختياري رح أضيف 4 قرون من الفلفل. طبعا الفلفل أبدا ما رح يعطيكم حرورة للرز. وهلأ حابة أذكركم وأقولكم لو ما عملتوا لايك للفيديو بتمنى ما تنسوني من دعمكم. اللايك كتير مهم لدعم الصفحة واستمرار. هلأ رح أحط ورقتين من القصدير على الطنجرة ورح أغلفها بهذا الشكل. ولو كانت عندكم مسكات إيدين الطنجرة بلاستيك كتير ضروري إنكم كمان تقصدروا الإيدين. رح أعمل ثقوب بالسكينة، ما رح أكتر، يا دوب 6 أو 8 ثقوب. ورح أنزل الدجاجة على القصدير بهذا الشكل، ورح أغطيها بورق الزبدة. ورح أرجع أحط كمان طبقتين من القصدير وبغطي الطنجرة كاملة. هلأ متابعيني الحلوين، حابة أسألكم من أي بلد بتتابعوني؟ كتير بحب أتعرف عليكم وأضل على تواصل دائم معاكم. اكتبوا لي بالتعليقات قد ايه بتعطوا هاي الوصفة من 10، وعم تعجبكم وصفاتي أو لا. بصراحة كتير طيبة. رح أقولكم عن طريقة التسوية. طبعا أنا دخلت الطنجرة على فرن محمى قبل على الرف الوسط على درجة حرارة 200. أول ربع ساعة كانت عندي على 200، وبعد ربع ساعة قللت درجة حرارة النار 170 لمدة ساعة تقريبا. لو كانت عندكم الدجاجة وزنها أكبر من كيلو 200 رح تاخد معاكم تقريبا ساعة ونص. بعد ما جهزت عندي مباشرة حمرت الدجاج وقدمتها بهذا الشكل. ما شاء الله الرز طعمه بشهي وأطيب من المطاعم، والدجاج منهنه وعن جد بشهي. لازم تجربوا هاي الوصفة. لو عجبتكم وصفتي لليوم ما تنسوني من دعمكم ومن صالح دعائكم، وصحتين وعافية على قلبكم يا رب مقدما.